السلام عليكم، معكم سفيان صباح. دونك اليوم غادي نكملوا على لي فيديو اللي كنا درنا في الاول. دونك اللي مازال ما شافهمش بيان سور يرجع لاباج انستغرام ولا يرجع لليوتيوب لاشين ديالي سفيان صباح، يدير فيها ابوني باش يبقى يتابع جميع لي فيديو اللي تلوه. دونك اللي كنا دوينا فيهم على قبل الاي كوميرس وعلى قبل الناس اللي باغيين يبداو اشنو خصهم يديروا، دوينا عطيت ان بلان براتيك ديال كيفاش تبدا في الاي كوميرس. دونك اليوم غادي نجي نكمل على هادوك لي سوجي اللي دويت. دونك صراحه اليوم كنت مبروغرامي باش ندير اون فيديو على فيسبوك ادز، لان بزاف لي كيسيون اللي كيجيوني في الانستغرام ديالي، و تنقول للناس اللي عندهم شي كيسيون حتى هما كذلك يعاودوا يبقاو يسولون في انستغرام، راني تنجاوب على كاع لي كيسيون. دونك اللي عنده شي كيسيون غير يسولني عليها. دونك من بعد هذوك لي كيسيون كانوا منهم شي وحدين اللي كيسولوا على فيسبوك ادز وتيقول لك راه عندنا الكونفيرسيون طالعه، ولا واش نخدموا على ستور ولا نخدموا على لا كونفيرسيون بار ميساج ولا لي ليد ولا الفيديو فيوز انسي دو سويت. دونك انا ابري غادي ندير واحد لا فيديو ديالي باش نجاوب على كاع هاد لي كيسيون ديال الفيسبوك. ولكن افون فيسبوك فكرت بانني ضروري خصني نهضر على لو برودوي بعدا، حيت لو برودوي هو لا باز ديال اي تاجر الكتروني. الا ما عندكش البرودوي واخا يكون عندك طرق التسويق راه ما غادي دير والو، خصك البرودوي هو الاهم هو الاساس. دونك اليوم غادي ندويو على هذاك البرودوي كيفاش اولا تلقاه وكيفاش كتعامل مع الفورنيسور. دونك من باب لي زيرو اللي كيبان لي بزاف الناس كيديروهم هو ان كلشي تكونسونطري على واحد لا كاتيجوري دو برودوي، وهذوك لي برودوي جينيرالمون ملي تيجيو من لاشين من الصين، تيجيو امبورطي بحال الا هذوك هما لي برودوي الوحيدين اللي غادي يمكن لك تبيعهم في الانترنت. الا خرجتي عليهم راه ما غاديش تبيع، وهذا غلط كبير. هذا كيكري غير النمطيه، يعني كيولي كلشي كيقلب على دوك لي برودوي، وشكون اللي مستفيد هو هذاك الجمال. هذاك راه تيجي بكونتينير من هذاك خصو يليكيدي. دونك هو كيدير جميع لي تكنيك ديالو ديال التسويق باش يليكيدي الدراري اللي تيخدموا اونلاين، يعني تيبقى يقول لهم راه هذاك البرودوي مطلوب في الانترنت ويقدر هو يكون كاع مطلوب، هو راه قال لك باش يبيع سلته. ثانيا هو هذاك البرودوي ما تيكونش فيه اون بون كاليتي. ثالثا تيبقى يقول لك راه ما بقاش فيه ستوك، غير جمع داكشي اللي كيبيع عندك راه فيه ما يتباع انت. دونك كتزعم وكتشري داكشي كامل في الاخر كيوحل فيك ستوك كامل. دونك هاد الطرق انا جيت في هاد لا فيديو باش نشرح للناس اشنو هما لي بون برودوي وشنو اللي فيه البيع وكيفاش تتعامل انت كتجاره الكترونيه بالنسبه ليها، وشنو الفرق بيناتها وبين التجاره التقليديه. لان كاين واحد الناس حتى هما اللي هما باقيين كيبيعوا بالجمع، اللي باقي عندهم هذيك العقليه ديال انه كيبيع التاجر عنده المحل. يعني وبالنسبه لي انت راه خاصك تشري، خاصك دير ستوك. الوغ كنت في التجاره الالكترونيه ما عندك ما دير ستوك، الا بقى عندك ستوك راه عندك خساره، لان انت دوك الفلوس اللي عندك راه هما اللي خاصك تبقى تبيعهم وتروجهم، ولا غدير عاوتاني لا غدير لا ميم بروسيدور. خاصك تكون عندك لا روتاسيون في هذاك راس المال ديالك، كل نهار كدور. الا بقى لك ستوك راه هذاك راس المال ديالك راه جالس راه ليكيدي في هذاك البرودوي كتفرج فيه، راه انت داك راس المال ماشي كتدور وعندك كيكري لك البينيفيس. هذا هو اللي خاصك تفهم اون طون كو اي كوميرسون. خاصك تخدم على دي برودوي اللي ساهله فيهم لا فونت باش ما عمر يبقى عندك ستوك. وفلاشا ديالك ما عمرك ما تشري باش دير ان ستوك، تشري باش تساتيسفي لو بوزوان اللي عندك فيه لي كوموند صافي. الا ما كانوش عندك فيه لي كوموند راك مازال في اون بيريود دو تيست. ما معنى لو تيست؟ دونك لو تيست هو انك تختار واحد العدد ديال لي برودوي، ما كتشريهمش بيان سور، راه يكذب عليك كذاب. راه ملي كتيستي ان برودوي ما كتشريش كتمشي كتسول عليه عند الجمال ياك. ملي كتسول عليه كتسول بيان سور على لي ديتاي تكنيك ديالو، بحال مثلا الا كنتي كتبيع وتشري في الحوايج راه كتسول على لي طاي، كتسول على لي كولور، كتسول على واش غادي يبيع لك غير بياسه بياسه الا احتاجيتهم، ولا ضروري خصك تشري السيري كامله. هادشي بالنسبه للناس اللي كيشريو الحوايج وكيشريو لي شوسور، راه كاينين دي كونطرانت في هاد لي كاتيجوري. لان الجماع راه ما غيبيعش لك انت بياسه بغيتي النمره 38 لواحد المراه، هو راه ما غيبيعش لك، هو راه غيبيع لك سيري كامله فيها كاع النوامر وفيها كاع الالوان. وبعض المرات في السبر ديالك راه كتشري كارطونه فيها 32 بياس. دونك كاين بزاف لي كونطرانت في هاد لي كاتيجوري. هادو تا هما تنصح اللي يلاه غادي يبدا ما يدخلش ليهم. بقى في دي برودوي اللي كتقدر تشري منهم اون بياس جوج ما فيهمش لا طاي، ماشي المراه غادا تقيسها وما تجيش قدها وتعاود تصدق راجعها الكروتور. دونك راعيو لهاد المسائل كلها من ناحيه البرودوي، حيت كاين بزاف ديال الدراري اللي كيسولوني على هاد القضيه. دونك الا كنتي غادي تبدا غتحاول تخدم على دي برودوي اللي تقدر تمشي من عند تشري من عند الجمال
اليوم غير جوج ولا ثلاثه الا عندك 2 ولا 3 كوموند كتمشي تشري دوك 3 كوموند وتتليفريهم. وبيان سور انت كتبيع قبل ما كتشري، كتشد هذاك البرودوي كتحطو في فيسبوك حتى كتجيبي لي كوموند. ملي كتجيب دوك لي كوموند عاد كتمشي تقلب عليه عند الفورنيسور. لقيتيه عند الفورنيسور تبارك الله، ما لقيتيش كتحاول تشوف ان برودوي ايكيفالون قريب ليه وكتعاود تعيط لهذوك الناس كتقول لهم اودي راه هذاك البرودوي راه مابقاش عندنا في الستوك، راه كاين واحد بحالو كتصيفطو لهم. كاين اللي غادي يشري من عندك وكاين اللي انولي الكوموند، ولكن اللهم تكون عندك اون كوموند انولي بان بودجي ديال فيسبوك اللي يكون طايح على انك تمشي تشري البرودوي وتصيفطو ويصدق راجع لك روتور ولا يبقى عندك محطوط عندك في الستوك. دونك انا تنفضل الناس يتيستيو لي برودوي بالتصاور ولا بالفيديو، ولا كاع الا يشري ان ايشونتيون يشدو يصورو ويدير ليه لا فيديو ديالو. ملي كيتصورو كديرو كتحطو تبيعو، تبدا تبيع فيه. انت كتبيع غير بالتصاور، هما الستوك ديالك ما كتحطش عندك واحد الستوك فعلي. انت كيكون عندك ستوك تصاور وتكست صافي، كتحط هذاك لو ستوك في فيسبوك اللي هو تصاور وفيديوهات، كتبدا كتبيع للناس وكتبدا او ميم طون كتعرف اشنو البرودوي اللي كيتباع اكثر من الاخر. ملي كتلقى هذاك لو برودوي اللي كيتباع اكثر من الاخر صافي ديك الساعه كتبدا كتبيع. مثلا شديتي اليوم فيه 3 ولا 4 لي كوموند وكتمشي كتشري فيه 3 ولا 4 لي كوموند على حساب لي كوموند اللي عندك، كتشريهم كتديهم تليفريهم، كتاخذ فلوسك اسبيس، كتعاود عاوتاني دير لا ميم شوز. ملي ما كيبقاش يتباع عندك هذاك البرودوي كتعاود تدبر على تصاور اخرين ديال البرودوي جداد وكتحطهم. دونك كيف ما قلت لكم بالنسبه للستوك ايفيتيو ستوك. بالنسبه لان اي كوميرس هو الموت، هو الموت. ما عمركم ديروا ان ستوك يكون عندكم غير تصاور وفيديوهات صافي، هادو راه كافيين باش تبيع لو برودوي كافيين. كيف ما قلنا كاينين دي برودوي اللي كتقدر اوبليجي عليك غتشري منهم واحد لا كونتيتي، يعني كتشري سيري كامله في الحوايج، كتشري الاكس ال والال وكتشري عاوتاني لي كولور. مثلا ديكو فيه 4 ولا 5 لي كولور وما غيفرقش لك لون واحد على قبلك انت، كيبيع لك السيري كامل. هادو الكوتي بوزيتيف ديالهم انك ما كتكونش فيهم لا كونكورونس بزاف، لان الناس ما كيقدروش يدخلوا على سيري ويدخلوا على كارطونه ديال السبرديت، كيخافوا. لا كونكورونس كتكون فيهم قليله، ولكن اون طون كيبقاو لك واحد لي برودوي اللي ما كيتباعوش. هذه ديرها في راسك، راه واحد النوامر ما غيتباعوش لك، غتبيع واحد شويه والاخرين غيبقاو لك واحدين. دونك هذا من جهه. من جهه اخرى البرودويات اللي غادي تقدر تبيع منهم بياسه وتشري منهم بياسه هادوك ما كيبقاوش لك في الستوك، ولكن فيهم كونترانت ان ما فيهمش اون غروند مارش، لان تكون فيهم لا كونكورونس طالعه. دونك لا كونكورونس راه كتفيكسي لك لو بري، يعني انت ما يمكنش لك تزيد. الا زدتي كثر راه كطلع لا بوبليسيتي ديالك، من موراها كتعاود طلع لا بوبليسيتي ديال الكونكورون ديالك لو كليون، وغادي يشوفوا الكليون راه دائما غادي يشري من عند الرخيص. دونك كيف ما قلنا بالنسبه لي برودوي اللي كاينين في كازا راه ماشي اوبليجي، ماشي هما الوحيدين اللي كيتباعوا في الانترنت، هذا راه غلط كبير هذا. وماشي هذوك البرودوي اللي كيتامبورطاو من لاشين هما الوحيدين اللي كيتباعوا في المغرب، راه كاينه سلعه المغرب اللي كتباع في المغرب والناس كيشريوها وعندها كاليتي واعره، وكاينه سلعه التعاونيات اللي مطلوبه، داكشي ديال الارغان وداكشي ديال العطور وانسي دو سويت والزيوت الطبيعيه، راه كاين هادو كدير لهم لومبالاج ديالك وكتبقى تبيع فيهم من راسك تكون اونيك. حتى الا زدتي فيهم لو بري وقال لك الكليان راه كاين وحدين اخرين كيبيعوهم، ديك الساعه كتقدر تقول لي بان لا كاليتي ديال البرودوي ديالي راه ماشي بحال الاخرين، انا راه لا مارك ديالي انا اللي مصوبه، راه انا اللي عارف لا كاليتي اللي بيع لك، وجينيرالمون الكليان راه كيتقبل هاد المساله هادي. دونك كيف ما بغيت نقول لكم كونوا كرياتيف وحاربوا النمطيه، يعني ما تحاولوش تدخلوا لان دومين اللي هو غارق بلا كونكورونس، لان ما يمكنش تربحوا فيه، راه ما فيه حتى شي ربح، ما كاينش فيه الربح. دونك باش ما نطولش بيان سور هاد لا فيديو، اللي عنده اون كيستيون متعلقه بهاد السوجي ديال الفورنيسور وديال لي برودوي انسي دو سويت يسولني عليها في انستغرام، غادي نعاود ندير على اون فيديو، لان السوجي ما غيديرش في فيديو واحده، خصنا ندويو عليه بزاف. مازال كاين دوطخ كونطرانت ديال كيفاش تتعامل مع الفورنيسور، كيفاش تكري مع علاقه انه هو قبل ما يجيب السلعه يولي يصيفطها لك انت تبيعها انت الاول. بالنسبه للبيمون تقدر ما تبقاش تخلصوا باغ كوموند، يعني تيخليك تبيع السلعه عاد تجي تخلصوا، الروتور يقدر يعاود ياخذوا من عندك وهو يبيعوا للكليان. دونك كاينين بزاف ديال الحوايج اللي تقدر ديرهم مع الفورنيسور اللي لا يعاونوك انت ويعاونوه حتى هو. دونك هادشي غادي نعاود نشرحو كذلك في فيديو اخرى، غير انا كنتمنى منكم انكم تسولوني بزاف ديال لي كيسيون باش لا فيديو الاخر نعرف اشنو هما لي بوزوان ديالكم ونجاوب عليهم. دونك كنقول لكم عاوتاني ديروا ابوني في لاباج ديال انستغرام بالنسبه للناس اللي مازال ما داروهاش، ويديروا ابوني في لاشين يوتيوب باش تبقاو تشوفوا جميع لي فيديو اللي غادي نبقى تنحط.